السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. تم القبض على الفنانة منى عرفة وأثناء عودتها من مدينة نيويورك الأمريكية، وهي تحمل معها 12 كيسا من الماريجوانا وسجائر بمخدر THC المعروف بالقنب، إضافة إلى شوكولاتة بالحشيش وزيت حشيش ومنشطات ولبان محشو بالمخدرات. في الوقت نفسه أمرت السلطات المصرية بعرض 12 كيسا على المعمل الجنائي لفحصها، حيث أن وزن بعض الأكياس 90 غراما وأخرى وزنت 16 غراما. وأكدت المصادر أن السلطات المصرية اشتبهت في حقائب الفنانة خلال تواجدها في الصالة رقم 3 بمطار القاهرة لإنهاء أوراقها بعد قدومها من مدينة نيويورك الأمريكية. وأثناء خضوعها لإجراءات التفتيش تم ضبط المخدرات بحوزتها. وقد أمرت النيابة العامة المصرية أمس الجمعة بإخلاء سبيل الممثلة بعد استجوابها. وورد للنيابة العامة محضر من الإدارة العامة لمكافحة المخدرات بشأن ما توصلت إليه التحريات في تلك الواقعة. ثبت به أن المتهمة قد أحرزت تلك المواد بقصد التعاطي، وباشرت النيابة العامة التحقيقات فاستهلتها باستجواب المتهمة فيما هو منسوب إليها من اتهام بحيازتها وإحرازها مواد مخدرة بقصد التعاطي. فقامت الفنانة بإنكار التهمة الموجهة إليها، وبذلك أمرت النيابة العامة بإخلاء سبيلها بضمان مالي قدره 50,000 جنيه مصري، وإرسال المواد المضبوطة بحوزتها لمصلحة الطب الشرعي لفحصها وبيان طبيعتها وجاري استكمال التحقيقات. مع العلم أن نبتة الماريجوانا لا تعتبر مادة مخدرة في الولايات المتحدة الأمريكية، ويتناولها العديد من الشباب والمراهقين، وتباع في الصيدليات والمحلات التجارية، لكنها ممنوعة وتعتبر مادة مخدرة في أكثر الدول العربية. وليست هذه المرة الأولى التي يتم القبض فيها على فنان وبحوزته مخدرات، حيث تم سابقا ضبط الفنانة شيرين عبد الوهاب وبحوزتها مواد مخدرة، الأمر الذي استدعى عائلتها لوضعها في مصحة لمعالجة والتخلص من المواد المخدرة. لمعرفة المزيد من التفاصيل يرجى الاشتراك في القناة ووضع لايك للفيديو.